السلام عليكم احبابي، مرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات يوميه الانديه المغربيه او مستجدات الانديه المغربيه اللي غادي نحاول ان شاء الله نتكلم فيها على مجموعه من الانديه المغربيه. غير هو الجديد غادي يكون تصريحات سواء ديال الاطر التقنيه، طاقم طبي او مكتب مسير او ديال اللاعبين، حتى ديال الجمهور في بعض الاحيان اللي غادي نحاولوا نشاركوه. غير هو فريق المولوديه الوجديه وفريق النهضه بركانيه كتعرفوا كاين برنامج رسمي ديال يوميات الانديه مباشره على راديو مارس، وانا كندوز فيه كنتكلم على فريق النهضه بركانيه وفريق المولوديه الوجديه. غادي نبقى نحاول ندير مقدمه وناخذ التسجيل مباشره تستمعوا ليه كما غادي تكون في الحلقه ديال اليوم. اما باقي الانديه فغادي نحاول ندير الصوت وصوره، وكذلك غادي يكون فيه تصريحات. ضروري ما يكون تصريحات، هذه النقطه نركز عليها بزاف. البدايه ديال اليوم مع فريق المولوديه الوجديه. قبل ما نبدا مع فريق المولوديه الوجديه، الا كان ممكن فضلا وليس امرا تشجيع منكم ليا، وكذلك باش نحاول نجيب دائما الجديد. ما تنساوش تابوناو معايا في القناه باش يكون دائما الجديد، وما غاش نبقى نعاودها ديما هذه الكلمه فضلا وليس امرا، وبالتالي ما غاش نفرضوها على شي واحد. البدايه مع فريق المولوديه الوجديه. غادي نحاول اليوم نتكلم على مجموعه من الامور. اولا غادي يكون عندنا تصريح ديال مساعد المدرب اللي غادي نستمعوا له كاملين، وغادي يكون الحديث حول التدريب ديال فريق المولوديه الوجديه، الاصابات والعوده من الاصابات، تجديد العقود بالنسبه للاعبين بالاسماء ديالهم، فين واصله القضيه ديال بن شيخه، وكذلك اهتمامات مجموعه من الانديه باللاعبين ديال فريق المولوديه الوجديه والعروض اللي تكلمت عليها مجموعه من المنابر الوطنيه. غادي نخليكم كاملين تمشيو تستمعوا الحلقه ديال اليوم. معكم دائما برنامج يوميات الأندية. نمشيو لمدينة وجدة. جديد فريق المولودية الوجدية، مجموعة من المعطيات اللي غيقربنا منها صديقنا محمد تلاغي عندها علاقة بمجموعة من الأمور المهمة بفريق ديال المولودية. التدريب بعد المرور لمرحلة التخفيف، مستقبل اللاعبين اللي غتسالي لهم الكونترا، مستقبل المعارين، واش هاد نجوم المولودية تكلمنا عليهم كاينين شي عروض جديدة أو نفس العروض اللي كاينة، إضافة لبن شيخة واستمرار ديالو اللي الجمهور باغي يطمئن على القضية هذه. جديد للمولودية مع تلاغي. أهلا بك سي محمد. مرحبا صديقي ايوب، مرحبا بك ومرحبا بكل مستمعي ومستمعات راديو مارس. اكيد غادي نحاولوا ان شاء الله في هذه الحلقه ديال اليوم نتكلموا على فريق المولوديه الوجديه ونجاوبوا على مجموعه من الاسئله اللي طرحتها ايوب وكذلك طرحها الجماهير ديال فريق المولوديه الوجديه. نبداو قبل ذلك بواحد النقطه اللي هي مستجد صديقي ايوب فيما يتعلق بالتيست اللي غادي يكون بالنسبه للمجموعه ديال فريق المولوديه الوجديه في هذا اليومين. كانوا التحقوا جميع اللاعبين بمدينه وجده باش انهم يديروا لهم واحد الامتحان اللي من مصادر خاصه عرفت بانه غادي يكون واحد تيست اللاعبين كاملين ديال فريق المولوديه الوجديه والطاقم التقني والطاقم الطبي وكل شيء اللي غادي يكون حاضر بالنسبه للمجموعه ديال فريق المولوديه الوجديه. هذا مستجد جديد مباشره دابا على راديو مارس، غادي يكون منا لواحد يومين طبعا بالتنسيق مع المسؤولين ديال مندوبيه وزاره الصحه. نمشيو دابا للتدريب ديال فريق الطاقه الثانيه، وبالتالي كانت مرحله انتقاليه. كنعرفوا بان التدريب كانت فرديه داخل المنازل، لكن دابا هي فرديه، ولكن كاين لاعبين اللي كيفضلوا على انهم يمشيو للمرتفعات. كنعرفوا بانه كاين غابه سيدي معفى سيدي يحيى، وبالتالي عادي جدا انهم يخرجوا يطلقوا رجليهم كما نقولوا باللغه ديال الكره، طبعا بتنسيق مع الطاقم التقني بن شيخه وكذلك المدرب المساعد سيب العربي اللي حاضر معهم، وبتنسيق كذلك مع الطاقم الطبي اللي كيحاول على انه كل كبيره وصغيره باش انه يعرف الوزن ديال اللاعبين ديال فريق المولوديه الوجديه. وكذلك اللاعبين استرجعوا تقريبا فريق استرجع جميع اللاعبين ديالو خاصه المصابين. ايميكا اللي كان مصاب ورجع، وبالتالي الجعدي كذلك رجع، فيما اللاعب الغنجاوي كذلك وادم الفتي. هذو رباعي اللي كان عنده اصابه قبل ما توقف الدوري، لكن الحمد لله اليوم فالمجموعه كامله كل شيء في صحه جيده، والحمد لله نتمنوا انه يبقوا في صحه جيده على انه ترجع الدوري. نمشيو لنقطه اخرى اللي هي نقطه ديال الميركاتو او عقود جديد اللاعبين، وكذلك بالنسبه للمشيخه. هذا هو السؤال اللي كيطرحوا بزاف في وسط الشارع بالنسبه لجماهير المولوديه الوجديه. فالنقطه ديال تجديد العقود قبل هذه المراسله فكان عندي اتصال مع رئيس النادي السي محمد هوار مشكور اللي كيحاول انه يوصلنا كل كبيره وصغيره، فقال لي بانني وصلت 90% واكثر مع اللاعب نوح السعداوي، وبالتالي وصلوا لواحد اتفاق نهائي تقريبا. فقط باقي كما نقولوا ما هو رسمي
لان نوح السعداوي كيتكلم الانجليزيه، وبالتالي وكيل الاعمال ديالو كينتظروا على انه يوصل مدينه وجده باش يكون تجديد العقد. لكن تفاهموا بيناتهم، يعني ما بين المكتب المديري وكذلك اللاعب والوكيل الاعمال ديالو فقط بقى ما هو رسمي. وبالتالي نوح السعداوي غادي نشوفوه بفريق المولوديه الوجديه الموسم اللي قبل. وكذلك كاين لاعب اخر اللي هو اللاعب عمري رياض روا ديال فريق المولوديه الوجديه، فكاين اتفاق نهائي مع هذا اللاعب هذا باش انه يحمل قميص فريق المولوديه الوجديه وجدد العقد ديالو. فقط بقى كما قلت الاعلان الرسمي. هاد جوج اللعابه هو اللي تفتح معهم يعني النقطه ديال تجديد العقود، وبالتالي ممكن نشوفوهم بشكل رسمي مع فريق المولوديه الوجديه الموسم المقبل. نقطه اخرى ديال الاطار الجزائري سي بن شيخه اللي عرفناه كاملين قدم موسم كبير وكبير بزاف مع فريق المولوديه الوجديه هذا الموسم، الى جانب الطاقم التقني وكذلك بحضور الطاقم الطبي وكاع اللاعبين. يعني كانت كتله واحده بالنسبه لفريق المولوديه الوجديه. فبعض المنابر ربطت بان بن شيخه راه رسميا مع فريق المولوديه الوجديه، ولكن الجديد هو انه مازال كاين تفاوض، ما كاينش شي حاجه رسميه ما بين بن شيخه وفريق المولوديه الوجديه. كاين تفاوض ولكن كاين امل يعني باش انه يجدد الفريق مع الفريق، لانه تحدث مع رئيس الخطه ديال العمل اللي غادي تكون من القدام. يعني كيحاولوا على انهم يمشيو لمشاركه افريقيه باش انهم يشاركوا افريقيين وكذلك يلعبوا على الدوري. وبالتالي الطموحات يعني بينوها بانه كبيره للسي بن شيخه، وبالتالي كاين امل على انه يجدد العقد، ولكن لا شيء رسمي ايوب مع بن شيخه. مازال تفاوض ما بين خاصه هوار وكذلك بن شيخه. النقطه اللي تكلمت عليها انت ايوب ديال اللاعبين اللي كان عندهم عروض، فاللاعبين نقدروا نقولوا توصلوا بعروض يعني عروض اللي كانت فرديه، يعني وكلاء اللاعبين او وكلاء الاعمال مشاو مباشره للاعبين. لكن هو فكيقول لي وبغاها نقولها يعني كما قال لي انا ما توصلش بشي حاجه رسميه كوثيقه رسميه لاداره المولوديه الوجديه، يعني شي وثيقه فيها يعني طلب بالاسم ديال اللاعب وكذلك يكون فيها قدر مالي يعني لهذا اللاعب باش انني نقدر شفويا. فكنفضل انني ما نتكلمش معاه. وكذلك كيقول بان اللاعبين ديال فريق المولوديه الوجديه عندهم عقود، كل من خافي فيه وكذلك جمال الكاس. هاد الاسماء هذا عندها عقود مع فريق المولوديه الوجديه، وكيطمح المكتب المديري والمكتب المسير وكذلك الطاقم التقني باش يحافظ على هاد اللاعبين باش انه يمشي لمشاركات افريقيا. صديقي ايوب اي سؤال عندك كيتعلق بفريق المولوديه الوجديه مرحبا. شكرا لك، الامور واضحه صديقنا تلاغي. ابرزها هو اللاعب العمري ونوح السعداوي. كانت هضره كثير على نوح السعداوي، فاتفاق بشكل كبير على تجديد العقد في انتظار يلتحق لاجون ديالو بالمغرب ابخي باش يتم انه يكون ذاك التواصل بالانجليزيه، وايضا باش يتم التوقيع على عقد التمديد في انتظار اخبار اخرى، وفي انتظار ايضا توصل النادي بعروض رسميه لمجموعه من العناصر ديالهم. حتى دابا الامور فهي بخير مزيانه فريق المولوديه الوجديه. الامور التقنيه الفتره ديال الكونفينمون بصوت عبد الرزاق بالعربي اللي هو اونترينور ادجوان ديال المولوديه. بالنسبه للفريق مولوديه الوجده كنعرفوا منذ توقف البطوله الطاقم التقني بقياده كوتش سي عبد الحق بن شيخه سطر واحد البرنامج اللي غادي اللاعبين يقوموا به طيله الفتره ديال التوقف، واللاعبين كلهم كيتوصلوا بالعمل ديالهم اللي كيقوموا به عبر الفيديو. والحمد لله اللاعبين كلهم قايمين بالواجب ديالهم على احسن ما يرام منضبطين، وكنشوفوا ان اللاعبين مستعدين بكل صراحه بما فيه الكفايه. كنعرفوا بان هذه الظرفيه راهي شويه صعيبه لان كل الملل اللاعبين واللاعب كاين واحد الترقب لان اللاعب كيقول اليوم ولا غدا تبدا البطوله وكيجي هذاك الملل. ولكن الحمد لله كاين الكوتش عبد الحق بن شيخه اللي هو كيحفز اللاعبين وكيحاول يحيد منهم هذا العبء ديال الملل وديال الضغط، لان اللاعب كتعرفوا بانه اللاعب مولف بالتيران اللي كيولي ديما في المنزل ديالهم كيدخلوا هذاك الملل وهذاك الضغط. والحمد لله الجانب قدام عليه الكوتش ديالنا سي بن شيخه. اللاعبين كلهم الحمد لله منضبطين من اليوم الاول اللي بدينا فيه التدريب، هما منضبطين بكل صراحه قايمين بالواجب ديالهم. المساله الثانيه هو استرجعنا جميع اللاعبين اللي هما بليسي من ايميكا من الجعدي من نفاتي من الغنجاوي، والحمد لله ما كنتظروا الا انطلاق البطوله باش ان شاء الله نبينوا على الكفاءه ديال المجموعه ديالنا اللي عندنا وكذلك العمل اللي كيقوم به الطاقم التقني، ونبينوا على المكانه ديالنا اللي كنحتلوها. عبد الرزاق بالعربي اللي هو مساعد مدرب فريق المولوديه الوجديه. بالفعل ما استمعنا للحلقه ديال اليوم وكانت الامور واضحه. خليوا الاسئله ديالكم في القناه باش نحاول نجاوب عليها، وكذلك غادي نحاول نتكلم على نادي اخر اللي طبعا غادي يكون هو فريق النهضه الرياضيه بركانيه، وغادي يكونوا تصريحات
ما تنساوش تابوناو كما قلت لكم في القناه باش تشجعونا ونشجعوكم ويكون دائما الجديد. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه اخرى، ما بقى لي الا نودعكم الى اللقاء.